فهمتي؟ كاملين كيكون عندنا واحد الهدف اللي فهمتي كنكونوا كنبغيوه، باغيين يتحقق، ولكن ما كنديرو حتى شي حاجة باش نحققوه. يا خرا، شنو هذا؟ معادلة من ما عندهاش حل بهذا المعنى. تخيل ان عندك واحد الهدف باغي تحققه ما كرهتيش، ولكن كتجي كتسولك شنو درتي باش تحقق هذا الهدف، يقول لك والو. كتسنى الوحي ينزل عليك، راه ما يمكنش. donc نوض تحرك، نوض تحرك، راه ما تسناش ان الحلم ديالك غيجي حتى لعندك ويقول لك عافاك اجي خذني، راه ما كايناش. فدائما دير مجهود، دير مجهود، دير مجهود، فهمتي؟ غدير مجهود، غتقاتل، غتحاول. الا ما حققتيش الحلم ديالك في 2025 تحققه في 2026، ماشي 2026، 2027. donc انت هو الهدف ديالك. donc انا غنكتب معكم، شوفوا واحد الهدف عقلوا عليه. donc الهدف ديالي هو 100 K في يوتيوب، 1/1/2025 نوصل ل 100 K. عارفو هدف صعيب، ولكن انا بديت في هاد الهدف، انا بديت كنكري فيديوهات وخير دليل هاد الفيديو دابا اللي قدامكم. donc فهمتي، انا بادي الحلم ديالي، انا درت شي حاجة باش نحقق. donc حتى انت ديرو ثم كان، سواء تبدا مشروع، ما تقولش لي باغي ندير مشروع، باغي ندير مشروع، دير شي حاجة، investir فلوس، بدا، فهمتي؟ ما تبقاش كتسنى هو يجي عندك، راه الحلم ديالك راه ما غيجيش عندك، راه ما يمكنش، راه فهمتي. خلاها اسامة تقاتل باش توصل، راه ما يمكنش تقاتل باش توصل، راه الا ما ضربتيش تماره راك ما غتوصلش لداكشي اللي انت باغي. donc تقاتل، ضرب تماره، دير مجهود والكمال على الله. فدير مجهود ديالك والكمال على الله، فهمتي؟ حيت شحال من حاجة اللي فعلا كنكونوا نقدروا اننا نحققوها ولكن ما كنديرو حتى شي حاجة. راه الفرق ما بين واحد الشخص اللي ناجح وواصل وواحد الشخص اللي باقي في نفس البلاصة، هو واحد ناض تحرك دار مجهود، وواحد بقى جالس في بلاصتو. هذا هو الفرق. راه ما كاينش واحد ولد 9 شهور والاخر ولد شهرين، راه ما كاين. الفرق الوحيد هو واحد ناض طبق وبدا يخدم، واحد بقى جالس كيتفرج فيه. دير مجهود والكمال على الله.